اتحداكي لو اكلتي من الكوكيز ده يوميا وزنك هيزيد. وهيزيد ازاي وهو كوكيز خالي من الجلوتين من غير ولا نقطه سكر؟ طعمه يجنن بجد، خطير، مقرمش من بره وطري من جوه، وكانك بتاكلي كوكيز في افخم الكافيهات. وكالعاده هقول لكم على بدائل وانا بشتغل معاكم في الوصفه لنوع الدقيق اللي استخدمته. ما تنسوش يا حبايبي قبل ما نبدا مع بعض في طريقه التحضير والمقادير تشجعوني كالعاده باللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في قناتي لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. مقادير البسكوت بتاعي النهارده، اولا انا هستخدم فيه دقيق الحمص، وهو ده النوع اللي انا بستخدمه، دوبيلا دقيق حمص طبيعي جلوتين فري. للناس اللي بتسالني ده دقيق حمص بتاع حمص الشام ولا الحمص اللي هو بتاع التسالي بتاع المقلى ده، زي ما انتوا شايفين الباكت كده مش مكتوب عليه اي حاجه بتبين النقطه اللي انتوا بتسالوا عليها. حقيقي معرفش، هو دقيق حمص طبيعي وجلوتين فري بس كده. برضو الناس اللي بتسالني في التعليقات ينفع اجيب انا الحمص واطحنه في البيت، سواء الحمص بتاع المقلى او الحمص اللي هو الشام، فانا برضو ما اعرفش، عمري ما جربت ان انا اعمل ده ولا ده. انا بشتري لو عايزه اعمل وصفه بدقيق الحمص بروح اشتريه من السوبر ماركت كده زي ما انتم شايفين، فمش هقدر افيدكم بنقطه انا ما جربتهاش خالص. يا ريت لو حد جربها، سواء طحن حمص التسالي بتاع المقلى وعمل بيه وصفه او حمص الشام وعمل بيه وصفه، يفيدنا تحت في التعليقات. الكميه بقى اللي انا محتاجاها من دقيق الحمص 1.5 كوبايه، معايا كمان ربع كوبايه من الزيت، اي نوع زيت صحي متوفر عندك، زيت زيتون، زيت جوز هند، زبده او سمنه، سيحيها وخدي منها ربع كوبايه، كل ده هينفع. وانا ثبت معايا كوبايه واحده في قياس كل حاجه النهارده، يعني قست بيها 1.5 كوبايه من دقيق الحمص، وربع كوبايه من الزيت، ربع كوبايه من عصير البرتقال، عصير برتقانه واحده طلع معايا حوالي ربع كوبايه. اكيد هحتاج كمان لبيكنج باودر وسكر دايت للتحليه. طيب السكر اللي هنحتاجه قد ايه؟ ده بيكون اذواق. انا بالنسبه لي مثلا البسكوت بيبقى مظبوط بالنسبه لي من 2 معلقتين او 3 كبار. وفي طبق معايا كده اول حاجه هنزل بيها هو دقيق الحمص. ايه بدائل دقيق الحمص في الوصفه؟ اول حاجه دقيق الشوفان، دقيق الشعير، دقيق الحبه الكامله. كل الحاجات دي بنفس الطريقه وبنفس الخطوات، ما فيهاش اي مشكله، مجرد هتغيري نوع الدقيق وهتعملي معايا نفس الوصفه. ينفع دقيق ذره بس بمكونات مختلفه. هسيب لكم في صندوق الوصف لينك بسكوت بدقيق الذره، تمشوا بنفس الخطوات كده لو انتوا عايزين تعملوه. وهنزل بالزيت وبالسكر الدايت، كمان هنزل عليهم ببشر برتقانه، معايا كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر. وكده خلاص تقريبا انا نزلت بكل المقادير اللي انا محتاجاها في الوصفه. هبدا ان انا اقلب مع استخدام بقى عصير البرتقانه اللي هو ربع كوبايه، هنزل بيها كده تدريجي واشوف هحتاج كل عصير البرتقانه ولا اقل ولا اكتر، يعني هنشوف مع بعض. شايفين كده معايا العجينه فعلا اتلمت وبقت تحفه اهي، من غير ما احتاج كل عصير البرتقانه اللي هو ربع كوبايه، احتجت نصها، يعني حوالي مثلا 2 معلقتين كبار. طبعا كميه العصير او السائل عموما اللي هتحتاجيه عشان تشكلي عجينه البسكوت بالشكل ده هتختلف من استخدام نوع دقيق للتاني، يعني الشوفان والشعير ودقيق الحبه الكامله، لا انت ممكن تحتاجي فوق الربع كوبايه كمان من العصير البرتقان، لانهم بيحتاجوا سوائل كتير. اخر خطوه دلوقتي ودي اختياريه، ان انا هزود كده تشوكلت شيبس في العجينه، حاول ادخل بس التشوكلت شيبس جوه العجينه كلها بالطريقه دي. التشكيل كله هيبقى بالايد، وهاخد كده قطعه من العجينه بالطريقه دي، يعني شوفوا حجم بقى التشكيل انتوا عايزينه كبير صغير، دي بتاعتكم انتوا بالشكل ده. وده معايا بيكون شكل الكوكيز بعد خلاص ما شكلته بالطريقه دي. ما شاء الله طلع معايا كميه حلوه، بالرغم من ان انا عامله تشكيل قطعه الكوكيز كبير زي ما انتوا شايفين. طبعا انت لو هتطلعي التشكيل احجام صغيره هتطلع معاكي ضعف الكميه اللي انا عاملاها حقيقي. دلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني. استنوني بقى لما يطلعوا اقول لكم تفاصيل التسويه. وده معايا بيكون الشكل النهائي للكوكيز. قعد معايا في التسويه اقل من ربع ساعه كله على بعضه. لما بياخد لون ذهبي من تحت بتطفي الفرن وتفتحي الشوايه علشان ياخد لون ذهبي بسيط من فوق الوش. ريحته بقى تجنن. تعالوا بقى كده نشوف مع بعض قطعه. بسم الله. طبعا هدوق برضو واقول لكم رايي. خطير. بصوا هو مقرمش من بره وطري من جوه.
وبالنسبه للسعرات الحراريه في قطعه الكوكيز الواحده، هو طلع معايا بالظبط 13 قطعه. طبعا انت ممكن زي ما قلت لك تطلعي عدد اكتر وحجم التشكيل يبقى اصغر من اللي انا عاملاه كده. بالنسبه لي سعرات القطعه الواحده هتوصل ل 67 سعر حراري. سعرات تحفه، تقدري تاكلي قطعه او قطعتين بالكتير كده وجبه سناك جنب اي مشروب. طعمها يجنن بجد، طعمها حلو قوي، اكنك بتاكلي كده قطعه كوكيز في افخم الكافيهات. طعم الحمص مش باين فيها تماما، طعمها كله بصراحه برتقان. والشوكليت شيبس مدياها برده طعم لذيذ جدا. لو عندكم برتقانه وشويه دقيق حمص او اي نوع من بدائل الدقيق الصحي اللي قلتها لكم في الفيديو، مستنياكم تقوموا حالا تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في الكومنتات. رايكم بيهمني جدا وبيشجعني اقدم لكم وصفات احلى واحلى. وما تنسونيش طبعا من تصوير كده التطبيقات بتاعتكم وتبعتوها لي على صفحتي على الفيس او على الواتس. بفرح جدا بجد بتطبيق وصفاتكم. وخلوني دلوقتي افكركم بمجموعه من الوصفات اللي قدمتها معاكم في القناه واستخدمت فيها دقيق الحمص. اول وصفه خبز الجبنه القريش الخالي من الجلوتين بدقيق الحمص، طعمه خطير وطري عامل زي الفطير بالظبط. طبعا خبز عالي جدا بالبروتين، يعني في العجينه نفسها في جبنه قريش وفي بيض وفي دقيق حمص اللي هو اصلا نسبه عاليه من البروتين. خبز خطير الحقيقه. وتاني وصفه معايا بسكوت الفانيليا بدقيق الحمص، لذيذ جدا ومقرمش وطعمه خطير. تالت وصفة وهي بديل الخبز بدقيق الحمص بمكونين 2 وبس، اقتصادي جدا وطعمه لذيذ قوي. كنت حاطة فيه نكهة كمون، كان طالع بجد خطير. ممكن تاكليه كمقرمشات وممكن تاكليه كبديل للخبز. والوصفة الأخيرة معايا وهي كيكة الحمص، كانت بنكهة البرتقان، خطيرة، دي كلمة قليلة عليها. كيك شاي يومي يجنن، مفيش حد جربه الا وشكر لي فيه وقال لي طعمه خطير، ما يفرقش اي حاجة عن الكيكة اللي بالدقيق الابيض في الهشاشة والخفة بتاعتها. واظن واضح معاكم قد ايه فعلا هي طالعة هشة جدا، بسم الله ما شاء الله. اكيد هسيب لكم لينك كل الطرق دي تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي بس في التعليقات عايزة انهي وصفة فيهم، بديل الخبز ولا الكيكة، هبعتها لك لغاية عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامة.